سلام، عاود رجعت. وعليكم السلام. قلت لكم نرجع، هذا وين باغي نقضي شيرات، قلت لاهية. ماني دايرة والو، شيخي وعزوجتي غير شوية هكا خرجوا، ما قدرتش ندير ال live، طراحوا. وين راكي الجاية؟ للجزائر يا حبيبتي، للجزائر. راني ميته بالسعادة، راني فرحانة بزاف البنات، يا جدكم احساس احساس احساس. Du coup ما يتانيلاش. C'est pas grave. انا ايه قال لي عطيني les dates تاعك، من بعد نديرها live، من بعد عطيني صح؟ لا c'est pas grave. Ah non. Ah non, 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 c'est pas grave. ريم تعيشي، خطيبي قال لي ما نقدرش نريزيرفي لانه نخاف مكاه رجعه. Normal، نديرو بوطي ولا حرقو. عطينا ال numéro تاع السيد، نحطها لكم في الانستغرام البنات. باش عليك باش مراتي يا اختي، يا اختي، الهم والموفيسا، الهم والموفيسا. قادة ما بغاش، ما بغانيش كي رايحة، خليه ونروح. غادي خليه. انتو كي راني البنات، راني مصبح وانا نندب، مصبح وانا دايرة المندبه، مصبح وانا دايرة المندبه، مصبح وانا نبكي، غاضتني عمري. شيخي مسكين جا، قلت له عيني راهم متفقين بالبكا وتوحشت الجزائر، غادي نويت للجزائر. احساس كي شباب، يعني ما نقدرش نعطي les dates تاعي حبيبتي. سبحانك ربي، الغيرة كي دايرة. قالت لي ان شاء الله تتبلوكا بك الطيارة كوندور حتى ديبلوكو. يي مسكينه، شتي ربي ما لقى ما يدير، يسمع لك غير اللي كنتي مدوده فايحه، ما لقى لك ما يدير ربي، يجي عندك غير تسيح حبيبتي ويسمع لك باش يحب. ما حبست بيا الطيارة اللي كنت ندور بها نحوس في السما، دعيتو عليا وما متش في السما، ما نموتش حبيبتي، وكاع نموت نجركم معايا. راني جاية حبيبتي، راني جاية للجزائر، راني جاية ريزيرفيت، راني فرحانة. كنت ندب الصباح غالي، جاني غالي اختي، ولقيته bon prix في الشباب، وراني بزاف فرحانة، راني ميتة بالسعادة. ما عنديش انستا، حطينا هنا، ما نقدرش نحط حبيبتي، ممنوع، ممنوع ليا نحط هنايا. فيسبوك عندها بزاف قوانين يعيو، ممنوع حبيبتي. حلي انستغرام مروحي، دوك نحط لكم في story دروك. صحتك حبيبتي، يا جدكم اجمل احساس. وك فيها شوية تعب، راح شوية نتجرجر مع الاطفال، بصح معليش، راح نجي للجزائر، راح نجي لبلادي الحبيبة، بلادي العزيزة، راني جاية اشوف والدي يا حبيبتي. يا الله يا غادي ندوغ لكم دروك. وجاني الليل، جاني الليل، جاني الليل، جاني الليل، حاضر يعلم الغايب. يا وريم راهي جاية للجزائر. مانيش والله ما كنت غاية، والله يا اختي يوسف ما كنت غاية. هذا شاه يوم اخوتي، هذا شاه يرتي. كثرتي لا طلعت لي فوق راسي، كثرتي لا خف، قلت لها خف خف خف، دوك تطلع لي فوق الصوالح. غارت مني، غارت مني، غا حسدتني رتيلة، حسدتني. كيف n'importe quoi غاية رتيلة تقولي n'importe quoi. اقتلها يا حطها لي غير في la poubelle تعاود تخرج، خبطها ب la couche تاع بنت. هاك ماتت رتيلة. رتيلة حاسدة، ما عنديش الزهر، ما عنديش الزهر. راجلك راه قدام والديه، من انت راكي محروقة على والديك، ربي يوفقك. امين حبيبتي، ربي يخليك. لا حنا كنا باغي نديرو واحد ال système parce que ما نروحوش في رحبه، انا جاية وحدي حبيبتي، ما عندناش كيف كيف، ماشي كيف كيف، شغل عندنا واحد ال système. المهم انا راني جاية، راني جاية للجزائر يا اما خايتي. من اليوم المنيو تاعي les pâtes، كل يوم نضرب les pâtes، ندير les économies، افطور pâtes وعشاء pâtes، ها باش نكونوا متفاهمين. ربي يسهل لك طريقك، والله ربي يهديك ويهنينا. امين ابي امي، امين حبيبتي، هداية مليحة. باقي ما انا نعس، راني مساء وانا مجمعة ما حوت في les dates وندير منا، والسيد قرقشتاه وهبلتاه وكان يخدم مع 10 معايا واقيلا يحبس ما يزيدش يخدم. هاوية انا شتي لصقت فيا رتيله. ما عندكم رتيله في فرنسا يا بنتي؟ ماشي غير رتيله يا بنتي، عندنا رتيله ولادها تعرفي عندهم رتيله هاكا سمينه من تبقى تعرفي قداه. ما نحكيلكش شو كي راني مشعطش يا جيتكم هاك باش عاطيتي وما عليش. صحتك كريم تجي بخير ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ان شاء الله. حرام تقتليها اختي مسمومه. عندهم رتيله هنايا صايله كيما واحد العباد في الكومونتيرات كيما هكا رتيله هنايا. رتيله خاصك حبيبتي تقضي عليها. C'est vrai يقول لك ماشي مليحة كتقتليها، يقول لك هي حماة الرسول عليه الصلاة والسلام، بصح اختي مسمومة عندهم، مسمومة رتيله. وين نروح نرقد ونخلي القرابج مورايا والكوزينه مرونة والبابج والصواك؟ وين نرقد؟ وين راني من غادي نروح نجبد كاباتي بدروك لامهم؟ راني نجيب كاباتي لامهم. راني جاية للجزائر نشاط خذ شرك ça y est ما كاش كيفاه. من اليوم لايفاتي تاع غدوه تحضيرات البلاد، تحضيرات البلاد، تحضيرات البلاد، تحضيرات البلاد. جيبي البطاطا صار، جيب البطاطا، جيب الزيت، شو خصكم تاني؟ ارتينا احنا عليه افضل الصلاة والسلام حبيبتي. معناها راكي محمية خضر جدك وياك يا ام الغوالي. عندي قريب ساعة ونص كانت عندي عزوجتي وشيخي كنت نقضي في واحد الصوالح. المهم الفايدة والحاصل انني فرحانة جيت نفرحكم معنا وراني في النهار كوني زغرت البنات. لقيتها 3139. الحمد لله، je suis contente pour vous. Merci فاتي، merci ma belle، ربي يلحقك على خير، امين عم ربي يخليك. اختي لا تخافيها وانا قرلو يما انا تاني قرلو نموت منه. واحد الخطرة جابها لي راجلي في قابصه وين شابه وكي تشوفي الزين، شوفي شوفي شعرك، شوف الزين كاش، شوف عنده الزين، عنده الحمام دايرو في دارو. الطبيبة قالت لي 24 48 ساعة ما تدوشيش. يا درا la beauté، يا درا la beauté، يا درا عجبتكم؟ تقول بوب مارلي. يا درا صوروني مع شعري، صوروني. هذه هي la beauté سيدة. 48 ساعة قالت لي ما تدوشيش ال sage-femme. هي راني pause، ماني لا ندوش لا والو، راني مطوطة. تبالي انتي خاصك طبيب نفساني. اودي روحي داوي روحك اختي الاولى، روحي. فرحت لك الحمد لله، ميرسي ربي يخليكم. الاورو راه غالي، ودي كلشي راه غالي، غير بنادم اللي رخيص. ربي يحفظك امين، ميرسي. في بلادك ربي يخليك ياسمين، ميرسي عمري، الله يجيبك على خير، امين يا ربي، امين يا رب العالمين. طريق السلامة، امين البنات، امين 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 امين. راني فرحانة بالبزاف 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 بالبزاف. وإلا حياني ربي، إلا حياني ربي، إلا حياني ربي ان شاء الله راني معروضة على الناس الشرق. ايا راح تلقاوني نجي على الناس الشرق، راح نشوف الا قدرت نلقى les billets من البلاد، parce que بعيد عليا من وهران ما نقدرش نروح بعيد، par route بعيد. هيا قلت ندي طيارة ونروح نكري طيارة كاع complet. تكذب، ندي روح واقفة تاع العسكر بها واقفة. هيا ونروح للشرق، راني جاية للشرق لا حياني ربي ما نعرف واحد. حنا نقولوا ان شاء الله وخلوها على ربي. من قبيل انا نستنى في ال live تاعك، شفتي قبيل والله لا بكيت معاك يا بنتي، بكيت وقنطت وش نقول لك، ما غير ربي اللي كان عالم بحالتي حبيبتي يا بنتي. خرجت حتى ماما ولات تقول يا بنتي استغفري ربي، استغفري بركي ما تلاخري كيما هكا، استغفري ماهوش مليح، تقنطي في روحك وتمرضي في روحك. وقلت لها كرهت ومنا ومنا ومنا، قالت لي كل عطله فيها خير. راهم يقولوا بلي راح ينقصوا في ال billet. En tous les cas حنا ماناش ساكتين البنات par rapport les prix، راح نقعدوا نهضروا، راح ان شاء الله تفاهمنا كاع اللي عندنا قنوات. راني كونتاكتيت كاع الناس اللي عندي، سامية كونتاكتات كاع الناس اللي تعرفها، اسمها كونتاكتات كاع الناس اللي تعرفها. ان شاء الله راح نديروا مقطع نعبروا به عن الناس المغتربه. اكيد ça veut pas dire بلي انا شريت ال billet راح نسكتوا على الاثمنه اللي راهي طالعه في ال marché. حنا راح toujours نهضروا، والهدف تاعنا هو ينقص le billet للزوالي ان شاء الله باش يقدر يهود للبلاد. Voilà راح ان شاء الله نديروا اليد في اليد، كونتاكتيت حتى des journalistes ان شاء الله راح نهضروا على هذا الشيء. هذه القضية ما راحش نرقدوا عليها اكيد. حنا رانا باغيين الانسان اللي ما عندهاش حتى هو يفرح ويهود لبلاده، لانه انا جاوني بزاف تاع les messages في الانستغرام، والله العظيم غير مساكين، اللي تقول لك عندي ثلاث دراري ما قدرتش نهود في 5 سنين، اللي تقول لك انايا ما هودتش في 6 سنين، اللي تقول لك انا مات بويا وما لحقتش عليه، اللي تقول لك انا مات خويا وما شفتهاش، اللي تقول لك انا زوجت اختي وما فرحتش بها، اللي تقول لك كل وحده وقصتها كيفاش. ان شاء الله انا مشاق، مرحبا بك، ربي يخليك عمري سوسو، merci beaucoup ma belle. ان شاء الله باذن الله ينقصوا من التكاليف وكاع الناس تزور بلادها. voilà، كاع الناس تقدر تزور بلادها، كاع الناس تهود لبلادها. وكما قال لك، اللحم كي يخنز يلمو غير مواليه، وحنا ندورو ندورو ونولو غير لبلادنا. شوفي حبيبتي، انا نعزك، مامات معاد، انا نعزك ونعز كاع المتتبعات التاوعي اللي هنايا، كل واحد في حده. حبيبتي مرحبا بيك من عندنا ناس قسنطينه يا عمري، ربي يخليكم حبيبتي، ربي يعطيك الصحه، merci beaucoup ma belle. ربي يجيبك على خير وتشوفي والديك، امين يا ربي، امين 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 امين. راح تكون واحد الفرحة البنات ويا جدكم، مانيش عارفه كاع هذيك اللقطه، مانيش عارفه كاع نقدر ندير فيها live ولا نصور فيها ولا مانيش فاهمه، نخمم فيها، نكون خمم غادي نولي نبكي. راكي صفرا بدي الخلعه، الخلعة راهي فيا، الخلعة قالك الخلعة راهي فيا. عودة ميمونة، ربي يلاقي، آمين يا ربي آمين. كي تجي البلاد ارواحي، مرحبا بك عندنا في تمراست. شو تاكلي؟ تاكلي ماينامة شو ولا ماينامة هذه؟ يا جعل ربي ما تكونش تعايريني، والله واحد ما سامع بكم. ان شاء الله كلمتنا تكون مسموعة حبيبتي. ما تنساش باللي كاين ربي اللي فوق كاع الناس، الا ربي بغانا باش نسمعوا، وبالك احنا نكونوا برك سبب حبيبتي ونسمعوا ويتسمع الصوت تاعنا، c'est l'essentiel. انا واحد الاخت contactاتني، شوفوا باش تعرفوا بلي كاع les réseaux sociaux في كل وحده يتبعونا الناس، كاع تبعنا، ديريها غاية في راسك. واحد الاخت طلعت معايا، contactاوها ناس، ما راحش نقول شكون، وان شاء الله من القدام راح نحكي لكم شوية هذه القصه، بصح ماشي دروك، c'est pas pour le moment، ولكن كلشي متبوع، يعني كلشي يسمعوه، غير لا يبغوا يضربوا النح، كلشي مسموع حبيبتي. باذن الله تعالى ان شاء الله كلمتنا تكون مسموعه. احنا ما نضروا حتى انسان حبيبتي، حتى انسان ما نضروه اختي، احنا ما نضروش بلادنا، احنا نبغوا بلادنا، بالعكس نبغوا بلادنا غير الحاجة المليحه، غير الحاجة المليحه حبيبتي. حنا نتمنى ان شاء الله نهودوا لبلادنا والناس كاع تهود، كاع كل مغترب يهود يزور بلاده حبيبتي، وحنا ما ناش طالبين المستحيل عزيزتي، هذيك بلادنا ونبغوا بلادنا، شكون ما يبغيش بلاده حبيبتي؟ انا زيدا، مرحبا بك ام ايه، شريتها 3139. مساء الخير، مساء الانوار، ان شاء الله توصلي بخير ان شاء الله. نور، ربي يخليك حبيبتي، ربي يخليك عزيزتي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي يوصل كل مغترب لبلاده، ان شاء الله يا ربي يوصل بخير. منين انت يا ريم؟ حق من غليزان؟ انا لا، اصلي معسكر بصح كبرتي وهران حبيبتي. تاع الراجل نسقسيه حبيبتي، c'est vrai هي قالت لي وانا سقسيتها اختي، سقسيتها قال لي صح ما كاش مشكل، ماشي numéro، عندها ماسنجر عزيزتي، عندها ماسنجر حبيبتي، نحط لكم دوك نقطع ال live تلقاوه في الانستغرام تاعي، contactيوه contactيوه. والله انسان ما شاء الله، والله العظيم غير قاعد يسمع فيا، عطاني هبلته، كي نقول لكم هبلته، نعطيه date نعاود نبدلو، نعطيه date واحدة اخرى نعاود نبدل، نقول له لا هادي نعاود يا وهبلته السيد مسكين. هو مشلف، تحية كبيرة للناس شلف، الله يبارك مسكين، كان في الاستماع، c'est vrai خدم تاعيتو وخدمه الصعيبه اللي تكون مع les gens، كي تكوني عندك contact مع الناس هذيك خدمة صعيبه، يعني كل واحد جيبي على حساب عقله، كل واحد جيبي على حسابه، شغل راهي صعيبه، لانه انا بما انه نخدم في ال commerce راهي صعيبة هاد العفسه. alors مسكين كان في الاستماع وكثر خيره وربي يحفظه، وتحية كبيرة لناس الشلف. قلبك ابيض، ربي يحفظك ويسعدك ويبقى، امين يا ربي امين، ربي يخليك، امين امين. صبرنا، ربي يوصلك بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي حبيبتي، ان شاء الله ان شاء الله. والله اني مانيش كنت باغي نقول لكم قريب نغلط نقول لكم وين تاني، مانيش مأمنة جدكم، والله ماني مأمنة. غطيني بزاف قبيلة من الكتاب، يفرحك اختي، والله ما بغيت نرقد حتى ندير ال live ونفرحكم معايا. مرحبا بك عندنا ريم في باتنا. Merci ma belle، merci حبيبتي، ربي يخليك. جيب خير ان شاء الله، عقوبه لي والديا وولادي ان شاء الله، يا ربي امين. ان شاء الله تهودي حبيبتي وتشوفي عائلتك، يا ربي امين. راني نتخيل هذاك الاحساس هكا تاع ماما وتاع بابا من يشوفوا دراري tout. ما هوتش نور كان في عمرها شحال كان في عمرها نور كهدات؟ نور مي كانت صغيرة وطلعنا عليها وهو تاع عند كي هوت بالكرش بسيرين. شحال كان في عمرها نور؟ كانت مازال ما داش 3 سنين، ما كانش دخلت l'école كادر، مستحيل. راني عاقلة عليها كيما دروك، بدات توقف في دارنا نور. طلعت من تما ما هوتش، كنت بالكرش بسيرين، كنت شهر قريب، كنت ما قفلتش شهر بسيرين كي هوتنا، هذيك اخر تهويده. كانت مازال ما دارتش 3 سنين، هودنا في اي درنا لها l'anniversaire تما، واه بصح كانت مازال ما دخلتش l'école، كان في عمرها 3 سنين كي هوت، كان في عمرها 3 سنين حبيبتي، 3 ans، هاي 3 ans، وكان في عمرها 3 سنين، واه كان في عمرها 3 سنين كي هوت دارتها تم. ماما نعقل ماما شرات لها la tarte مرزي وطاحت مسكينه تفلقت. ماما مسكينه بدا la tarte هي طاحت، زيد طاحت، يا طاحت وقعدت تخمم في la tarte، شدتها حي عليا، قلت لها la tarte وقيلا خسرت تاع نور، قلت لها يا ودي المهم انت ما صرالك والو. زعما كي تقولنا وين تجي، انا حنا نقارعوك بالورد واقيلا. لا انا ما نقولكش حبيبتي وين تنجي، انا اصلا ما رانيش نقارع فيك تقارعي لي بالورد، انا باغي نشوف والدي يا حبيبتي، ما بياش انت يا حبيبتي، انا راني رايحة لا ديال والدي، مانيش رايحة باش نجي نشوف في كورتك انت. ديك اليد اللي تلوحي بها فهمنا بلي عندك ساعة، ان شاء الله عم ربي يعطيك وديري ساعة كيما انا حبيبتي، parce que c'est pas donné ساعتي. ربي يوصلك بخير وتشوفي مامتك، امين يا ربي. وصال merci beaucoup عمري، تانا مو حبيبتي. شحال شريتي البي؟ شريتها 3139. شحال؟ سلام اختي، والله مازال حبيبتي ما عيني، والله مازال ما لميتهمش. جيبينا معاك شوية شيكولا، عندي زوج اخواتاتي في فرنسا بصح ما يجو ما يسقسو ما يعيطو جافين والله. وين تسكني انتيا يا اختي؟ لا تسكني في وهران نجيب، ما نقدرش نجيب لكم كاع، ما نكذبش البنات، ها باش تكونوا متفاهمين، انا ما نكذبش عليكم من الاخر يا حبيبتي. ها صح، لا كي باغية نجيب لاختي شوية، ما نجيبلكش بزاف، نجيب لك شوية. ما انا قط كلامي، لا تسكني في وهران لا تسكني في ولاية واحدة اخرى ما نقدرش نجيك حبيبتي. توصلي بخير، ربي يخليك حبيبتي، عطاء الله. Non انا ما نقدرش نخلي ولادي هنايا، مستحيل. لاميا je suis pas le genre اللي يقيس ولاده ويروح يحوس في اي بلاصة، ما نقدرش البنات. صافي لا كنت رايحة على عفسه تاع خدمة باش نروح des vacances ونفرح ونزهى ومنا ونخلي وليداتي من مورايا، هادي مستحيل من المستحيلات ريم ديرها، ما نقدرش البنات. انا اصلا كون نقول دارنا راني جاية بلا ولادي يقولوا لي غير قعدي، ما تجيش ما تجيش، ما كان لا تجي، اقعدي لا ما تجيبيهمش. يبغوا مثلا حفايدهم يشوفوهم، يبغوا يفرحوا بيهم ويبغوا يشبعوهم ويبغوا سبحانك ربي. لا لا حبيبتي نهود مع ولادي. مرحبا بك بلادك، عقوبه لاختي اللي راهي في بريكسل ان شاء الله يا ربي، ربي يلمش ملكم عزيزتي ملاك. 5 سنين ونص بنتي، قريب 6 سنين. نوصيك بحاجة تجيبيها لي الا قدرت حبيبتي، ما نقدرش parce que ما غادي نهود مع الدراري طيارة، ما عنديش كيفاش نهود ال bagage حبيبتي، لانه راح نهود الحليب لولدي، راح نهود له كاع la période تاع الحليب، obligé نهود له الحليب معايا، ما راحش نشري حليب من البلاد parce que ما نقدرش نبدل له قواطه تاع الحليب، déjà الحليب ما نحكيلكش، ما عنديش bagage كبير، وراح نهود قش لوليداتي ونهود هدايا لعائلتي، يعني ما نقدرش باش نقول لك راح نهود لك عفسه انا promets هذه ما نديرهاش حبيبتي، ما نكذبش. ان شاء الله كيما ودعتي تلاقي ربي يلاقيك، امين يا ربي. موسي ميرسي. رحت شفت ميمتي راني ما شتيتش في 7 سنين، رحت شفت، ربي يرحمه منار، ربي يرحمه حبيبتي. كي تجرزي وقولي لنا. bien sûr ما يجيش la foire، عمرك شكون ما يجيش la foire حبيبتي. الهضرة هذه عجبتني. وين تسكني؟ في وهران. بطيوه حبيبتي. عندك الحق ولدك، ها ما نقدرش حبيبتي، والله ما نقدر. ام اميره ما نجمش، ما يعطينيش خاطري نخليهم ساكن، صغيرين حوج صغيرين. انا غير نروح نشري نقضي les courses، نروح نجري نشري les courses وندخل الدار، مساكين ولادي هاك ينقزوا عليا، بناتي مساكين هاك فرحانين، oh ماما ماما. تخيلي انت مساكين تخليهم هكا وتروحي، ما نجمش الشيرات، انا ما نقدر. ابخي كل واحد حر في حياته، والله يسهل على كل واحد ودبر راسهم ينتخدوا، كل وحده تنتخد. المهم انا c'est pas le genre، انا ما نقدرش ندير هذاك الشيء. اكتليني برك. باي عندنا 29، نرحب بك في ولايتك. ميرسي عمر، ربي يخليك، مرحبا بك في بلاد فاقر. فاقرنا شكون هذا فاقر؟ والله بعث لكم يا ودي واحدة الفرحة اختي، كوني في النهار نزغرت، والله كوني في النهار نزغرت حبيبتي. شحال تقعدي في البلاد؟ ما حسبتش exactement، مانيش حاسبه نيشان exactement، ماني عاطيه les dates mais مانيش حاسبه exactement. اللي مقراي commentaire تاعي جي زد جي زد. non راجلي ماشي هود معايا. ربي يحفظ لك ولادك والله يحفظك ليك. تفوتي علينا قديل يا حبيبتي، نبغي ناكل السردينه عند هذاك اللي عنده القريلو. الحمد لله ربي يسهل كي تجي نطهر ولدنا بخاطر ولدت معاك يا عمري مبني صاف. ربي يخليك ام سهيب، مبروك عليك انتي تاني. Arrêtez de lui demander des choses, elle va voir ses parents. ربي يخليك حبيبتي فاتي، merci ma chérie. ربي يفرحك بهم العقوبة لكل وحدة يا ربي، امين. ربي يرزقنا بالذرية ان شاء الله. ربي يفرحك ام اميرة. غدوة زغرتي لنا قايا وجدتكم لو كان راني في النهار وهي عاودي عاودي. ريم حبيبي بيتزا. ريم حبيبي بيتزا، حبيبك بيتزا. غادي تدي معاك كتاكيت؟ oui حبيبتي، ما نجيش بلا بيهم. ضحكت نقى الخاتم. الله يديك على خير، امين عمري، ربي يخليك ma belle، ربي يشد لك فيهم، امين. ام اسلام. كريم ولد بن قراد مسلم عليك بزاف، اي سلم عليه كريم ولد بن قراد، فرحت لك تستاهلي كل خير، ربي يخليك عطاء الله. انا ما نعرفكش، اول مرة نشوف ال live تاعك، عجبتني يا عمري. مرحبا بك Rose de Sable، عجبت الله يبارك وربي يفرحك ان شاء الله. مرحبا بك عمري وتشرفيني، مرحبا بكاع الناس اللي انضموا la page، ولكم مرحبا بكم في وسطنا وشرفتوني خواتاتي. ربي يوصلك لبلادك وعائلتك بخير ان شاء الله، امين حبيبتي امين. سبحانك ربي، ال live في الليل نقي ولا المسمومات يكونوا راقدين ولا قد لهم القنطه ولا ريم عجبتيني اختيتي، هكذاك راجلك وراجل ولادك، ربي يحفظ شام، ربي يحفظهم لك وتوصلوا بخير. نحبك في الله حنونه، وراكي تهبلي وانتي بالجبه ومخبله شعرك، ربي يخليك لهم يا روح. عادي هادي لابسه في يومين bizarre، وحدين ما هضروش ما قالوليش ما قعتيهاش. كنت لابسه ندور بالشورت، كانت عزوجتي هنايا يا كي جا شي خيد، قلت راجل قلت جيب لي ديك البدعية راهي تما الفوق، جاب لي ديك كانت محطوطة. روحي عندنا القباب، وين جاية هادي؟ ربي يوصلك نتلاقاو والديك والعزاز عليك، امين يا ربي. معاد ميرسي. هادو اللي جبنا راكم ça va شوية، بالك راكم تخرجوا فيها سبحان الله، راهو بقاش واحد يقول نستنى من تاع الخارج، راهم كيف كيف نحشمو. ربي يفرحك كريم تستاهلي. ميرسي فرح. راكو جايين في الطيارة تاع كوندور، نتمنى لكم الثبات عند السؤال. كيف طيارة تاع كوندور يا حبيبتي؟ على بالك انتيا، على بالك ديك الطيارة باش تركبيها تحلمي عمري. دايخين وراقدين قرلوات. حاسه بيك خاطر بابا ربي يرحمه مات، واختي والله ما شافتو، ما حضرتش الجنازة تاعو، الغربة صعيبة يا ربي سيدي، ربي يرحمه اختي، ربي يرحمه اختي. ما تجيش للمعسكر، ما نعرفهاش كاع حبيبتي. ربي يسهل لك ريم، dommage راهم راقدين، لو كان زغرت لك ربي يوصلك على خير. ربي يخليك عمري، ربي يخليك اللي فرحتي لي، ربي كاع يفرحكم البنات. والله راني فرحانة ما تامنوش، on dirait اول مرة راني هاوده البلاد، والله غير تقول كي شغل انايا كي كانت عندي، كي درت قناة عمري ولا درت قناة كنت هنا، يعني ليها ما هودش للبلاد. كي حليت قناتي على اليوتيوب ما عاودتش هودت للبلاد، فهمتوا؟ يعني ولا مرة بارطاجيت معاكم. بخير انا اللي كانوا يتبعوني في اليوتيوب. لانه غير انا حليت هاد الصفحه، كنت في الحساب الشخصي تاعي. كي حليت اليوتيوب تاعي ما كنتش نبان فيه اصلا. اللي يتبعوني في الاول ما كنتش نبان. كان الفيديو تاعي الاول اللي بنت فيه، اللي غاضتني فيه فاطمة السويد، غاضتني فيه نهار اللي ماتت بنتها، غاضتني فيه والناس انتقدتها عايرتها. كان اول فيديو تاعي حطيته على القناه، من بعد قلعته، حطيته على القناة تاع اليوتيوب، عزيتها في بنتها وقلت باللي زعما قلت زعما ça se fait pas، وحده ميتت لها بنتها تجرحوا فيها بالكلام وتضروا فيها. بهذا كان اول فيديو تاع اليوتيوب اللي بنت فيه، والناس كوغ les commentaires اللي جاوني نخلعت، زاد تقول مسكينه ما ماتتش بنتها. انا بروحي حرت. كان اول فيديو عندي كي بنت في اليوتيوب، ومن بعد ما وليت ندير هكا genre ما نديرش روتينات، كنت ندير وصفات. عمري ولا درت روتين في اليوتيوب، ما عنديش بزاف ملي بديت روتينات. كنت ندير وصفات، كنت ندير مشتريات، نصور les vlogs وقليل. وكنت بعد حبست في القناة تاعي قريب عام، وحماتي حلت قناه، جات عندي قالت لي بلي علاش راكي سامحه في قناتك منا منا منا. قلت لها راكي باغي نعطيها لك هكا. قالت لي لا، قالت لي خدمي فيها. من هي وليت نخدم فيها، عاودت رجعت. كانت هنايا كنت نتوحم نعقل بسيرين، كنت نتوحم كي رجعت، واه كنت نتوحم، كنت طلعت من البلاد. ايا كنت عمري ولا زعما genre كنت دايرة في راسي بلي غادي يجي النهار هكا نبان بوجهي ونهضر بوجهي، عمري لا درتها هذه، ما كانتش في راسي اصلا. ايوا من بعد غير بشوية بشوية بشويه، هابا غادي شغل تشاركوا معايا فرحتي، وغادي تروحوا معايا لدارنا، غادي ندخلكم لدارنا ونعرفكم على عائلتي اللي قلتو متبريين مني، وغادي تعرفوا بزاف صوالح. المهم فرحه لا توصف، و surtout الوالدين. يعني البلاد اللي تدي الحاجة اللي تديني للبلاد صراحه، بكل صراحة مانيش انسانه منافقه، هي والديه. لو كان ما كاش والديه ما نجيش، بكل صراحه. لو كان ما كاش والديه ما نهودش البنات. شان هود ندير؟ شان هود؟ ما عنديش والديه، بعيد الشر ميتين، شان هود ندير؟ نهود نشوف والديا، نقلعوا وحشة الوالدين، نروحوا نشوفوا الوالدين، نشوفوا العائله، نفرحوا مع الحباب مع الناس. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ربي يوصلني على خير ويرجعني بخير ان شاء الله يا ربي. وكل وحده مغتربه ان شاء الله ترجع لبلادها، تشوف والديها ان شاء الله، وتفرح مع اهلها ان شاء الله. وهذه هي. ريم اليوم راكي مريضه وقيل ولا ما شربتيش الدواء؟ نقول لك سبب هضرتي لانه ما كيش تعيطي. كنت تبعوا فيا غاية كي مانيش نعيط، ماشي تعرفي tellement اللي عييت، بكيت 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 بكيت. شنو نقول لك، tellement اللي بكيت اليوم بالبزاف ما هضرتش. عباك اليوم كنت منرفيه والله، لا كنت كاع النهار كي شغل ملي قطعت ال live وانا هكا قمطانه ما قادراش اصلا نهضر. عيطت لي ماما ثلاث خطرات ولا رفدت عليها خطره، قلت لها من بعد نهضر، عاودت هضرت معاها ما قدرتش نهضر، ما قادراش. كي شغل تشوفي عفسه هكا بعينيك وتتفرجي وتحلمي برك، يعني ماهيش ساهله البنات. Moi, depuis que هزي plus mes parents, je vais plus. ولا ما فهمت. بوسي وعنقي والديك، c'est vrai حبيبتي، معنا راس المال. eh oui c'est vrai عزيزتي. بالعكس ماماك تبغي وراها ما وجدت لك بزاف صوالح باغي ديرهم الولاد، خليهم يهضروا المسمومات. اولادي قاعدين يمنا، والله ما عرفتك حبيبتي، يمكن بالك تعرفي ماما ولا. اجي لبلادك الثانية المغرب. ربي يخليك ام جانت، ربي يخليك حبيبتي. ان شاء الله. كنت دايرة programme شوالا راح شوية يتروبورتا، mais اكيد ان شاء الله mon deuxième voyage ان شاء الله ça sera au Maroc ان شاء الله يا ربي، لانه عندي خدمة تما. انا غلطت مع اختها وهرت مع امها واختها، ما شاء الله. انا غلطت ولا ما فهمتك عمري. شوفينا شابات مع اسكر بالك تزوجيهم. انا ما نزوج حد. ونقصكم تبون ال billet، انا ما لقيتهاش غالي حبيبتي، ال billet ما لقيتهاش غالي عزيزتي. après هو غالي غالي، ما واحد ما يكذبش، بصح par rapport للصباح كان 5400 ديتا 3100 3139 حبيبتي. ما كاش كيما الوالدين، c'est vrai حبيبتي. اخواتاتك ما توحش؟ عندي اخت واحدة برك، عندي خويا عايش انا في ليون. نعرضك من نجي البلاد ريم الغليزان وندير لك بومسور، يعني خروف محمر. يا عمري ربي يخليك فريال، ربي يخليك عمري. معليش ربي ما فيه غير خير، الحمد لله اللي جا ربي يمد ويقبل دعاء كون على العبد واعرين. c'est vrai اسماء، c'est vrai. non في وهران حبيبتي. واخا. هيا المهم راني فرحانة البنات وجيت نفرحكم معايا. نروح نرفد عيني، راني قاعدة غير نهضر كيما راني فرحانة، راني عاقلة عطشت. قولي لي نكون عرضك العرس تجي ولا لا؟ وين نجي عمري ورا problème. لا كنتي في الغرب، الشرق بعيد شوية، الشرق déjà راني رايحة عند وحده صافي ما نقدرش نروح ونجي بعيد. شتي راني مخطوفه راني نبان. ما يروحش معايا يروح وحدي. سعداتك انا 4 سنين ما مشيتش لبلادي المغرب. يا ربي يدير التاويل خير بين الجزائر امين باش نقدروا نشوفوا والدينا. بصح ما فهمتش جوعه انا ما خديتش البي ماشي غالي المغرب. هي كاينه وحده كتبت لي اليوم في الانستغرام قالت لي ريم رحت مع راجلي للمغرب 100 euros aller-retour. قالت لي راني حشمانه نقول لراجلي روح معايا للبلاد 1400. قالت لي راني ميته بالحشمه نقولها، هي راجلها مغربي وهي جزائرية. oui حبيبتي ريزيرفيت. سلام اختنا من المغرب، مرحبا بك ام زكريا، تشرفيني عمري. مرحبا بناس المغرب. انا فدوى خريكه، شو ولا خريكه؟ ما تلحقي بخير على امين يا ربي ياسين، ميرسي. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. شوفوا هي اجي نبلوكي وحده، قلت لكم هي j'espère ما نكونش غلطه فيها. هي كاع مدوده. ها هي بسلامه طالي في روحك. قلت لكم هي الفضل كاع يرجع لساميه كتر خيرها، toujours فحله شاويه دائما نلقاها. والفضل الكبير الكبير يوصل للراشا شلفاويه، يعني كتر خيرها بالرغم من انا عندي حتى contact معاها، ولكن هي كانت سبب باش سامية شرات le billet تاعها وباش انا شريت le billet تاعي. يعني كتر خيرها بالرغم من انه ما نعرفهاش وعمري ولا هضرت معاها، نعرف برك صورتها هنايا. ربي يحفظها يحفظ ناس الشلف، لانه vrai مرا فحله هذيك ما نعرفهاش البنات، بسبتها هي سامية شرات انا شريت ان شاء الله، وراح راني هاوده نشوف والديا ان شاء الله باذن الله. ربي يفرحها ان شاء الله. مرحبا بك في سوق قهراس، ربي يخليك عمري. شوفي حبيبتي لا بعثتي لي في الانستغرام على السيد راح نحطه directement في story. كمل شنعطيك كمل. وشنو سبب فرحتك؟ فرحينا معاك كيما شتي في العنوان حبيبتي، راني جاية للبلاد. Oui exactement le site راه saturé exactement. حنا صرالنا كيما هكا حبيبتي، بصح انا ما ريزيرفيتش من le site حبيبتي، agence ريزيرفيت لي، انا j'ai réservé من البلاد، من البلاد ريزيرفاو لي عزيزتي. علاه ما تحبيش تقراي؟ والله ما شفت عمري. نورهان اختي انا مغربية وعايشة في الجزائر والطريق ما كانش حبسوا الطيارات. علاش ما كاش طيارة من الجزائر المغرب؟ Normalement كاين. لا ان شاء الله حبيبتي تروحي تشوفي والديك انت تاني. سما شريتي به بالمعرفة؟ Non ماشي question معرفة، يخدم مع كاع الناس حبيبتي، يخدم مع كاع الناس. انت تروحي عنده يخدم معاك حبيبتي، هذه خدمة تاع agence، ما كاش معرفة حبيبتي، ما كاش معرفة، هذه خدمة تاع حبيبتي. تروحي عندها تقول لها باغي نشري billet، يشري لك billet حبيبتي وتحكيهم برك، هذا ما كان. شفت مغربية واحدة تاني في اليوتيوب تبكي قالت ما نقدرش نهبط مع ولادي جاني غالي، وهذيك ماجدة هبطت وحدها بلا وليدها قالت جاني غالي. Bizarre parce que billet تاع المغرب رخيصة رخيص، parce que هما touristique ماشي كيفنا حنايا. تأمني فرحت لك، انا راني بعيدة على دارنا غير ب7 سوايع، راني مقلقة وقتاش نروح لدارنا vacances. يا عمر ربي يخليك حبيبتي. شحال عندك ما هوتيش البلاد؟ كنت بالكرش بسيرين، يعني ما شافوش سيرين وانس مسكين bébé. ما كانش ما تروح على تونس ولا فرنسا، يا ما كانش من الجزائر المغرب، هذه ما على باليش بيها انايا. وعلاش لا ما كانش؟ تروح لتونس ولا فرنسا؟ صافي تروحي لتونس ومن تونس تركبي للمغرب، هكا قالوا لك البنات. قداه استقام لك بالعملة الجزائريه؟ يا اختي ما نعرفش نحسب انا. 3139. شوفي، حنا نديرو راه غير 20، هو راه 21 je pense. 1000 اورو راهي 20 مليون. قام لي 60، 62 و 500، 62 مليون و 500. حبسوها من المغرب الجزائر. لا، ما على باليش. تدي ولادك معاك؟ oui حبيبتي. لا، ما كاينش طياره. على ديك مسكينه يا اختي. شنقولوا؟ نقولوا ان شاء الله يا ربي يهدي الخواطر، هذا ما نقولوا. تدي ولادك؟ oui عزيزتي، يهدي الخواطر حبيبتي. وما حنا كاع خاوه خاوه. ان شاء الله ربي يهدي القلوب عزيزتي، وان شاء الله يرجع كما يقول لك نرجعوا خير من احسن ان شاء الله. انا حابة نطلع ونتوحش دارنا ونفرح كي نهبط. شتي هي علامة كي تهودي عزيزتي، بصح كي تطلعي يا ما خيتي شاشتي بيو بابا طيارة حبيبتي، بابور ما كانش حبيبتي. لا، ما كاش طيارة من الجزائر للمغرب، حبسوا سكني في بطيوه. oui عزيزتي، تصبحي بخير، بسلامه ام باسوم. ياك الغيت كل علاقه. ما على باليش حبيبتي، انا ما نكتبش، ما نتفرجش بزاف سياسة يعني la vérité. حبسوا، احنا شعب نخلصوا. ايه شتي حبيبتي، جربي روحي على تونس حبيبتي. راهم يدخلوا على تونس ومن تونس للجزائر، هاي ما يقولوا لك كيما يديروا. يعني خصك تلمي شوية دراهم، يعني هادشي راح يغلى شويه. الله يصلح حوال السياسة الشعبي، ان شاء الله ربي يصلح الحوال حبيبتي. طيب سقسيتك وينك راكي جاية هذا الشهر ولا الشهر الجاي؟ ما نقدرش نقول لك exactement. ياك قطعوها طيارات تاع المغرب والجزائر. ان شاء الله ربي يهدي الحوال حبيبتي. الا تقدري، شو تقدري؟ مبروك عليك. ميرسي نهاد، merci ma belle. ايوا ça coûte cher حبيبه، c'est vrai. كي تروحي على تونس تشري déjà ال billet من الجزائر لتونس وتزيد تونس من تونس المغرب بزاف. رحت لك يوم، مرحبا بك يا عمري، ربي يخليك نوال، ميرسي حبيبتي. ام مالك ما قسنطينه، ربي يخليك الزينه. وعليكم السلام يوسف. Donne-moi le numéro que Samia, elle t'a demandé de partager le numéro. Elle m'a pas passé son numéro, حبيبتي. Elle m'a passé son Instagram. Non, pardon. Son Messenger, حبيبتي. راح بالماسنجر انا contacté حبيبتي. راح نحط لكم دروك غير نكوبي ال live نحطها لكم في الانستغرام. علاش بلوكيتيني؟ non حبيبتي، ماكش bloquée، راكي هنايا. بنت بلادي، توصلي بخير على خير، ربي يهنيك. merci beaucoup سيسي، ربي يفرحك عمري، والله غير نحبك بزاف، ديما نتبع فيك. مرحبا بك، ربي يخليك حبيبتي، والله فرحت لك حبيبتي، merci beaucoup ma belle. واش غير نخرجوا من ال live اختي؟ وعلاش؟ مرحبا بكم، والله فرحت لك اختي ام عماد، اختي عمري شحال نحبك، موت عليك انا تاني. merci ma belle، ربي يحفظكم البنات. بناتك normalement تخلصي نص بلاصه. non، بلاصة حبيبتي، بلاصة بلاصه. le bébé خلص عليه برك l'assurance، mais بلاصة بلاصة حبيبتي، ما كاش نص بلاصه. Les frontières entre le Maroc sont fermées. زورنا كان محبة وتيري، ربي يخليك مرام، ام مرام. الحمد لله على فرحه، ان شاء الله فرحه كبيرة مع الوالدين، امين عزيزتي، طريق الخير ان شاء الله. والله فرحت لك، ربي يخليك ام لينا، تواصلي بسلامه ان شاء الله، امين عزيزتي، ربي يخليك. فرحت لك بزاف بزاف حنوتي. ميرسي نور، ميرسي حبيباتي، ربي يفرحكم وربي يحفظكم ان شاء الله. dommage راح نجي في الصيف، يعني ما نقدرش نجيب شوكولا لدارنا، توب خسارة. non، راح وحدي عزيزتي، ما راحش معايا راجلي، خليه يتوحشني شويه، غير لاصق فيا انايا، روح وحدك. قطعنا. الله يرجعوا الحالة ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله عزيزتي، ربي معاك حبيبتي، مرحبا بك في سطيف. merci ma belle. نص بلاصه، هاو زعما كيقول لك صغير نص بلاصه، mais ما كاينش نص بلاصه، ما كاينش نص بلاصه. خلصت عليهم بلاصة بلاصة وال bébé نرفده، parce que le bébé ترفديه ديري فيه حجرك، فهمتوا؟ live دا يتقطع حبيبتي ال signal، راك تشوفي الغيرة والحزن. المهم حبيباتي، نموت عليكم، انا بغيت نفرحكم لانه راني فرحانة بزاف. ان شاء الله ربي يوصلكم، نتوما تاني ربي يوصلكم على خير ان شاء الله. ريما bloquée؟ شنو bloquée حبيبتي؟ ماني نشوف والو عزيزتي. ان شاء الله ربي يوصلكم على خير. شاء الله نتوما تاني ربي يوصلكم بخير لاهاليكم يا ربي، امين. وان شاء الله يا ربي كل وحده ما شافتش والديها ان شاء الله تشوفهم. الله لا يسمعكم مسمع الشر على والديكم ان شاء الله. الله لا يحرم حد مشوفة والديه ان شاء الله. واللي ضروني بكلامهم معليش، راكم سامحين. ما نتمنى لكمش الشر وما نتمنى لكمش حاجة ماشي مليحة، نتمنى لكم الهداية وربي يهدينا معاكم. تهلاو في رواحتكم، سلامه.